عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل على la chaîne اربح، ال chaîne اللي تعاونكم باش تجاريو les portefeuilles boursiers نتاعكم. En fait، في الفيديو هذه اللي هي باش تكون فيديو قصيره، باش نقول لكم juste نقدم لكم الفيديو وال masterclass gratuite اللي حضرتها لكم، اللي تلقاوها في ال lien تحت الفيديو هذايا، c'est un lien privé تلقاوه. و l'idée نتاع ال formation هذه جاتني وقت اللي هبطت اخر مرة l'analyse par rapport à certains titres de la bourse de Tunis. سي منتصر سالني شنو هو les titres اللي تنصح بهم الجماعة هذه. donc ال réponse تاعي باش تكون plutôt globale معناها، وباش نتطرق في الفيديو هذه نتاع ال cours اللي حضرته لكم par rapport les biais comportementaux، les principaux biais اللي يقلقوا، اللي empêche vraiment معناها les investisseurs et les petits porteurs de gagner sur la bourse. Donc الفيديو هذه تنجموا كما قلت لكم تكليكيو تحت في ال lien اللي تحت الفيديو هذه، تلقاوها، تكليكيو و vous accédez في ال site نتاعنا، c'est un lien privé، une vidéo privée، عندكم l'accès gratuitement لها. Donc voilà، معناها c'était juste معناها c'était une présentation. نستنى كالعادة les commentaires نتاعكم، les questions نتاعكم، je suis ouvert. والعباد اللي تحب تتبعنا معناها وتتبع les contenus اللي نهبطوهم ديما و les programmes de formation نتاعنا، ينجموا زاده يدخلوا على www.erbah.com وغادي يكليكيو على commencer gratuitement، يحطوا juste الاسم نتاعهم ولا ال mail نتاعهم، يوليو يجيهم les mails chaque fois اللي نهبطوا اي حاجة نهبطوها، اي formation، اي contenu، اي programme جديد، اي promotion، تلقاوها في ال boîte mail نتاعكم. مرحبا بكم الناس الكل، ونستنى كما قلت لكم les commentaires نتاعكم و les propositions نتاعكم، et bon dimanche للناس الكل.